بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة في الفيديو الجديد هنتعرف على ايه هو مثلث برمودا، مكانه فين، الاساطير والحوادث اللي عقبت الحوادث اللي حصلت فيه، والتفسيرات والنظريات اللي العلماء رجحوها في موضوع مثلث برمودا. يلا بينا نشوف الفيديو ونستمتع به. مثلث برمودا. عندما نتحدث عن مثلث برمودا، أو كما يطلق عليه مثلث الموت أو مثلث الشيطان أو مقبرة الأشباح، فإنك تشعر بشيء من الخوف والرعب، وذلك لما يحمله الاسم من غموض وخفايا لا يعلمها أحد حتى الآن. وقد كان مثلث برمودا قديما عبارة عن خرافة، أما الآن فقد أصبح حقيقة يسعى الجنس البشري إلى اكتشاف غموضها ومعرفة حقيقتها، مستخدما في ذلك كل الوسائل المتاحة أمامه من تكنولوجيا وأجهزة. وتعود تسمية مثلث برمودا بهذه الأسماء المخيفة لما حدث من حالات اختفاء غامضة وغريبة لعدد كبير من الأشخاص والطائرات والسفن على مدى عقود من الزمن، والتي كانت تمر بالمثلث أو بالقرب منه. أدى انتشار هذه الحوادث وما أعقبها من روايات وما تناولته من أحداث غامضة إلى اهتمام منتجي الأفلام، وخاصة أفلام الغموض والكوارث. يقع مثلث برمودا شمال المحيط الأطلسي بالمقابل لأمريكا الشمالية، والجدير بالذكر أنه لم يتم الاتفاق عالميا حتى الآن على شكل هذه المنطقة، فهي منطقة افتراضية على شكل مثلث غير واضح جغرافيا أو جيولوجيا، وتمر في الوقت الراهن الآلاف من السفن والطائرات في منطقة المثلث للسفر بين الولايات المتحدة وجزر البحر الكاريبي أو المحيط الأطلسي، حيث إن المثلث يقع في منطقة حيوية شمال المحيط الأطلسي، ولم تسجل حوادث اختفاء في العصر الحديث. كانت بداية أسطورة مثلث برمودا في عهد كريستوفر كولومبوس بعد اكتشافه للأمريكيتين، فقد وجد اضطرابا في حركة البوصلة عندما مر بالقرب من منطقة المثلث، مما يوضح أن البوصلة تتعرض لمجالات مغناطيسية مختلفة تؤثر على عملها. ثم توالت بعد ذلك الكثير من الحوادث الغامضة لاختفاء السفن والطائرات، والتي لم ينجو منها أحد أو يتم العثور على المختفين. خلال القرنين الماضيين تم تسجيل حوالي 70 حالة اختفاء لسفن وطائرات في منطقة مثلث برمودا. نذكر منها على سبيل المثال السفينة كارول ديرينغ. كانت السفينة الشراعية التجارية الضخمة كارول ديرينغ تبحر في مياه المحيط الأطلسي عندما تعرضت إلى عاصفة قوية في عام 1921 ميلادية، وقد حاولت عدة سفن إنقاذ السفينة ولكنها لم تنجح. وعند الوصول إلى السفينة بعد أسبوع من المحاولات، وذلك بعد استقرار الجو، لم يتم العثور على أي من أفراد طاقمها، وكانت أشرعتها منصوبة، وتم إيجاد وجبة طعام على الموقد فقط. السفينة فرايا. تم العثور على السفينة الألمانية فرايا في 20 من شهر نوفمبر لعام 1902، وكانت السفينة متجهة إلى شايلي، وعند العثور عليها لم يجدوا أي فرد من طاقمها أو أي أثر لأي إنسان على متنها، وكل ما تم إيجاده هو أجندة القبطان، وكانت مفتوحة يوم 4 من نوفمبر، ما يدل على أن حادثة الاختفاء كانت من وقت خروجه، وكان الجو هادئا حينها. الطائرة ستار تايجر هي طائرة أمريكية مدنية انطلقت في رحلة جوية من مدينة لشبونة البرتغالية حاملة على متنها 25 راكبا، وعند مرورها بمنطقة مثلث برمودا انقطع عنها البث نهائيا. وقد قامت الحكومة البريطانية بالبحث عن الطائرة بشكل موسع استمر لمدة 21 يوما، ولكن دون جدوى، فلم يتم العثور على أي أثر للطائرة. السفينة إلين أوستن كانت سفينة نقل بضائع أمريكية، وحين مرورها بالقرب من منطقة برمودا عثرت على سفينة مهجورة، فقام قبطان السفينة الأمريكية
بعرض جائزة لمن يصل إلى السفينة المهجورة ويأتي بخبرها إليه، فتشكل فريق لهذه المهمة، إلى أنه تم فقد الاتصال بهذا الفريق بعد صعوده على السفينة المهجورة، فتشكل فريق آخر ليكتشف سر اختفاء الفريق الأول، ولكن الفريق الثاني كان مصيره مثل سابقه. وكانت المفاجأة الأكبر هي انقطاع الاتصال بالسفينة إلين أوستن بعد مرور 48 ساعة، والتي تم العثور عليها بعد عدة أيام من البحث، لكن دون العثور على أي فرد من طاقمها الذي كان على متنها. السرب 19 في صباح 5 من شهر ديسمبر لعام 1945 أقلع السرب 19 المكون من 5 طائرات أمريكية وعلى متنها 14 طيارا من أمهر الطيارين في تدريب ميداني للتدريب على قذف القنابل المتفجرة. وفي أثناء التدريب اتجه السرب نحو حطام سفينة بضائع كان يطفو على سطح المحيط، وأثناء انتظار القاعدة الجوية لرسالة من السرب لتحديد ميناء الوصول، تلقت رسالة غامضة من قائد السرب والذي كان يدعى الملازم تشارلز تيلور، يقول فيها: نحن في حالة طوارئ، يبدو أننا خارج خط السير تماما، لا أستطيع رؤية الأرض، لا أستطيع تحديد المكان، أعتقد أننا فقدنا في الفضاء، كل شيء غريب ومشوش تماما، لا أستطيع تحديد أي اتجاه، حتى المحيط أمامنا يبدو في وضع غريب لا أستطيع تحديده. ثم تم انقطاع الاتصال تماما. والمفاجأة الأكبر كانت اختفاء طائرتين استطلاع أمريكيتين ذهبتا للبحث عن السرب المفقود، وفي أكبر عملية إنقاذ تمت في التاريخ من أجل العثور على السرب 19 وطائرتي الاستطلاع، حيث شاركت في عملية الإنقاذ حوالي 248 طائرة و18 سفينة، ولكن دون جدوى. السفينة رايجو كومارو. السفينة رايجو كومارو هي سفينة يابانية أبحرت في عام 1924 ميلادية، وعند مرورها بمنطقة مثلث برمودا تلقى برج المراقبة على الرادار رسالة استغاثة غامضة من أحد المستغيثين يقول فيها: تعالوا بسرعة، ليس لنا مهرب، إنه يحز أرواحنا. لينقطع بعدها الإرسال تماما، وتختفي السفينة بكل من عليها دون أثر بشكل غامض. وتفسيرا لهذه الظاهرة، هناك العديد من النظريات والتفسيرات التي ظهرت عن ظاهرة مثلث برمودا، منها ما هو خيالي وعلمي، وما هو الأكثر إقناعا وما يصعب الاقتناع به. فهناك نظريات ذهبت إلى ظهور الأطباق الطائرة، ونظريات أخرى ذهبت إلى حدوث الزلازل في عرض المحيط، ولكن النظرية الأكثر إقناعا حتى الآن هي نظرية غاز الميثان، حيث أرجع العلماء إلى أن انبعاث غاز الميثان في منطقة مثلث برمودا هو السبب في اختفاء الطائرات والسفن. وقد أجريت دراسة في القطب الشمالي حول هذه النظرية، وما انتهت إليه هذه النظرية أن فقاعات غاز الميثان والرغوة تتوسع لتصل إلى مساحة قطرها حوالي 1000 متر، وتصل إلى حوالي 9 أمتار من قاع المحيط، ثم تنفجر، مما يؤدي إلى شلل حركة السفن وسقوطها بشكل عمودي إلى قاع المحيط. أما عن سقوط الطائرات فيرجع إلى أن غاز الميثان أخف من وزن الهواء في الجو، ووجوده بكثافة يسمح له بالصعود لمسافات بعيدة لأعلى، مما يعوق محركات الطائرات عن حركتها وسقوطها، وأن الانفجار المفاجئ لغاز الميثان لا يسمح للطائرات أو السفن من الإفلات منه. وأخيرا وليس آخرا، برغم تعدد النظريات عن تفسير ظاهرة مثلث برمودا، لم يتم التوصل إلى الآن إلى تفسير واضح ومعلوم عنها. فهل لديك تفسير لهذه الظاهرة وما يصاحبها من حوادث اختفاء؟ إذا كانت لديك الإجابة اتركها في تعليق أسفل الفيديو. لا تنسوا تضغطوا اشتراك وعلامة الجرس ليصلكم كل جديد.